سهم الدهر المثلث لجيته بصدري، وبيتنا بكبر لجيته عليه، وبكثر ما عاين لجيته شما نام اتخيله مجبل علي. عمة صينية وروح ابوك، هسه تلقينا ماخذنا وحده انجليزية ومرتاح مثل عمة طويلب، وانت شابعه بكي عليه. الا عليوي ما يسويها. اقول لك عمه، انت شايف الانجليزيات؟ وروح ام سميت هيك تكرزن تكرز، ما تحكي بدير، انا وياك مو شفناهن بالكوت بالسينما؟ اي روح ابوي، انا على الفيلم سلتت كان ياخذهن بيدي، شو يصير؟ دموع روحك، خاب على فرحة كان فالونا عاديتنا انه بالانجليزيات هيك تبرى منه. او حيد لا تجيب طرفه. ها شوف، مشربتك ساقيتك مسويتك مثل الخروف، خاب انت غير طلقتها. حتى يوم خلنا بسالفة عمتي صينية. اقول لك عمه، شو انا ما ادري ليش هيك احس كان جيت عليه وقربت. صدق يا عمه؟ اي بروح ابوك، انا صدق غريب ويتيم ووحيد الا بخيت، احس روحي ماخذ من بخ الشلش، الا انا ما اغط مثله. الا هالمرة غطته طولت، شنو سالفته؟ انا هم كلش ضال بالي عليه، جا هاي السنين كلها ما قال عمتي مستبطتني، يجي ويشوف حالي. هسه شلش بعد؟